يقول ودوني البحر الأحمر ولا بحر قزوين، أبسبح بماها والما شفاني ماها، ضاق الصدر من الضيم يا بحار الصين، كني اللي بها غرق وهي وسيعة سماها، المتبع ماقها شهيد بعليين، ولها فيت برد ملح عطشني ضماها، درح الزمن والحب ما سلم منها الفطين، وعن عادة الأيام اللي روالي رواها، كل حجاج العين والهواجيس مجانين، والليالي تعلمنا الخير والشر من وراها، يلا وحدك يلي خلقتنا من طين، تشفي كل نفس شقية من عناها، وترزقها الرضا لو رزقها ما هو الحين، وتغفر وتعفي عن خطايا هواها. سلامتكم.